باسل الخياط، تيم حسن، قصي خولي، مكسيم خليل، وباسم ياخور. الخمسة بنفس المستوى، الخمسة بنفس المستوى. برقم 1 ولا برقم 5؟ والله الخمسة بنفس المستوى بشرف والله العظيم. بس شباب جيل واحد، عمر واحد، كلهم بيشبهوا بعض. من ناحية طب الصداقة بينهم، من الأقرب لك منهم؟ الأقرب كصديق إلى قلبي، اتصل عليك ما تقدر تقول له لا. الحقيقة يعني قصي وباسل من المقربين، بس أنا بحب مكسيم أكثر حدا فيهم، مع إنه باسل كوميديا يعني حيضحكك بالتليفون لليل. إيه بس أنت عم تقول لي الأقرب ولا هي، أنا كل واحد له يعني له مكانة عندي. بس مكسيم ليه؟ شو السبب؟ حقيقي، حقيقي كثير حقيقي. يعني إيه واضح، كتاب مفتوح يعني بالنسبة لي. اي طبعا. اذا قصي يصير top 2 من بعد مكسيم. هلا بانت، بلشت تبان معنا في شيء صورة أخرى.